مرحبا في درس آخر من دروس اللغة الإنجليزية، مادة اللغة، الدرس الثالث. الموضوع الثاني اللي هو voice and voiceless sounds. In articulatory phonetics, we investigate how speech sounds are produced using the fairly scholar equipment we have. We start with the air pushed out by the lungs up through the trachea or windpipe to the larynx. Inside the larynx are your vocal folds or vocal cords, which take two basic positions. في علم الصوتيات المنطوق نحن نبحث عن كيفية إنتاج أو نطق الأصوات مستخدمين الجهاز الصوتي المعقد لدينا أو المعدة الصوت المعقدة لدينا، وهي الحنجرة وبقية أجزاء يعني الفم، اللسان، المسؤولة عن إنتاج الصوت. نحن يعني الهواء يبدي ينتج من الرئتين وينطلق يعني من الرئتين من خلال الوايند بايب، يعني هاي الأسطوانة الهواء الموجودة ما بين الرئتين والرقبة مرورا بالحنجرة إلى الحنجرة، ثم من بعد داخل الحنجرة أكو عندنا تكون الفوكل، هاي الطيات الصوتية أو الحبال الصوتية، والتي تكون في يعني موضعين أساسيين، يعني تكون في موقعين أساسيين الحبال أو الطيات الصوتية. واحد when the vocal folds are separate apart, the air from the lungs passes between the unembedded sounds produced in this way are described as voiceless. يعني عندما تكون هاي الطيات الصوتية، قلنا احنا تتكون من مجموعتين، هاي الطيات الصوتية والحبال الصوتية عندما تكون يعني اكو مجال بيناتهن، مفتوحات ما متقاربات من بعضهن، متباعدات بيناتهن، فالهواء اللي ينطلق من خلال الرئتين يمر خلال الحنجرة، يمر خلال الطيات الصوتية بحرية بدون أي عائق. الأصوات تنتج بهذه الطريقة توصف على أنها voiceless. أما when the vocal folds are down together, the air from the lungs repeatedly pushed them apart as it passes through, creating a vibration effect. Sounds produced in this way are described as voiced. أما الأصوات اللي تنتج بالطريقة عندما تكون هاي الطيات الصوتية متقاربتان جدا من بعضهن، فهذا الهواء اللي يجي من خلال الرئتين يضرب هاي الطيات الصوتية، يبعدهن عن طريق هذا الضغط، ينتج نوع من الاهتزاز و يعني الاحتكاك والاهتزاز vibration. فالأصوات اللي تنتج بهذه الطريقة تسمى voiced. The distinction can be felt physically if you place fingertip gently on the top of your Adam's apple. That part of your larynx you can feel in your neck below your chin, then produce sounds such as or because these are voice sounds, you should be able to feel some vibration. التمييز يعني التمييز على الأصوات الvoiced والvoiceless، يعني التمييز نقدر من خلال عملية نشعر بها بصورة يعني مادية، يعني محسوسة، انه ناخذ يعني هذا الصبع الفينجر نخلي نهايته بصورة يعني رقيقة او لطيفة على تفاحة آدم اللي موجودة فوق الحنجرة او اسفل الحنجرة بقليل جوا الذقن، ثم اصدار اصوات مثل زي او ذي. راح تلاحظ من خلال إصدار هاي الأصوات إن هناك تشعر إن نوع من الاهتزاز يعني بالأصبع مالتك إنها حاطة على يعني رقبتك يعني تفاحة آدم، يعني وتلاحظ إن هذني voice sounds. تقدر يعني المفروض إنه تقدر تشعر بعض الاهتزاز أو يعني vibration. Keeping your fingertip in the same position now make the sounds se and fe because these are voiceless sounds. There should be no vibration.
نفس التجربة، خلي هذا الصبع مالتك نهاية الصبع على تفاحة آدم نفس المكان، والنوب اصدر أصوات مثل السي أو في. راح تلاحظ أنه ماكو أي اهتزاز، لأن ذني يطلقن الهواء من الرئتين خلال الطيات الصوتية، تكون الطيات الصوتية بهاي الحالة منفتحتان بعيدتان عن بعضهن، فماكو أي اهتزاز، راح ما تشعر بأي اهتزاز أنت تلفظ هاي الأصوات. Another trick is to put a finger in your ear not too far and produce the voiced sound say z to hear and feel some vibration, whereas no vibration will be heard or felt if you make voiceless sounds say in the same way. اكو خدعة او طريقة ثانية يعني نقدر نعرف من خلالها او نميز من خلالها، انه خل اصابعك يعني بذانك، بس مو يعني بصورة خفيفة، يعني مو واحد يأذي روحه. وانه باطلق هاي الاصوات الزي راح تشعر هم بعض الاهتزاز، بينما اذا خليت اصابعك في ذانك واذاناتك وانه باصابعك انه وتتلفظ هاي الاصوات السي او الفي، ما راح تشعر باي اهتزاز. يعني هاي الطريقتين نقدر نميز بيها. اول شي تخلي اصبعك على تفاحة ادم، او نخلي اصابعنا باذاننا ونطلق هاي الاصوات على مود تميز بين هل هاي اصوات فويسلس او فويس، او يعني هيك اختبار، او نقدر بصورة يعني سهلة انه نحفظهن. يعني اي طرق اذا تقدر بهالطريقة وتميز اوكي، ما تقدر فاحفظهن الفويس فويسلس، ان عدد اصوات يعني محددة بالنهاية راح نقدر نعرفهن، نقدر نحفظها يعني. اما اذا تقدر تميز عن طريق هاي الطريقة فممتاز. اتمنى يكون الشرح واضح. اذا اكو سؤال او استفسار اتمنى تكون تعليقات. شكرا للاستماع.